السلام عليكم، نوال مدينة الدار البيضاء، responsable service client. ما بين الخدمة والدار كنلقى راسي كندوز وقت كبير في السوقان. حتى قبل ما نكون اسره كنت كندير la navette بالطوموبيل سطات فين درت ماستر ديالي. كنت كناخذ سونديرو ديال والد اللي صراحة ولفتها ولقيتها صحيحه وصباره. حتى فاش خدمت بقيت كنستعمل السيارة ديال الوالد ديالي، وواحد النهار خرجت لقيتها مضروبة واضطريت انني نديها la maison باش نصايبها قبل ما ندخل للدار. ملي كنت كنتسنى الطوموبيل تصايب قلت اجي نضرب دوره في داسيا نشوف شنو الجديد، وتما شفت la nouvelle Logan. صراحة فنه، عجباتني، فيها ال coffre كبير وعائليه. انا كنت جاية نصايب غير الطوموبيل، لقيت راسي شاريه طوموبيل et c'était un très bon choix، حيت حسيت بفرق كبير في le confort et la conduite ولات un plaisir، surtout مع la boîte automatique مبقيتش كنحس كاع ب les trajets. Logan ديالي ماشي غير un moyen de transport، هي هذوك les moments اللي كنبارطاجيو انا وبنتي فاش كنكون موصلاها مدرسه، وهي هذاك الضحك اللي كنضحكوا فيها مجموعين، هي داك الوقيته اللي كتعاود ليا فيها شنو طرا لها في نهارها، وكاع اللحظات اللي كندوزو فيها en famille. وهذا الشيء علاش داسيا.